السلام عليكم كاملين، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. فيديو اليوم نهضر لكم على هاد بارفان انفينيتا، من البارفانات اللي مزيونين بزاف، من البارفانات اللي فيهم mélange floral boisé fruité. ملي كيكون شي بارفان فيه هاد ال mélange كيكون واحد بارفان اللي standard اللي كيناسب تقريبا جميع الاذواق. هاد الشكل وحتى اللون ديالو مزيون. المكونات كنلقاو الماندالين، كنلقاو فاكهة كاماكاوس اللي كيطلق عليها البرتقال الياباني، واحد النوع ديال البرتقال اللي الحجم ديالو صغير. كنلقاو الفلفل الوردي في القلب البارفان، كنلقاو الياسمين. المكونات الاساسية كنلقاو الفانيليا، اخشاب الكشمير والعنبر. الحجم ديال هاد البارفان مجموعة Love Nature من la marque Oriflame جايبه لينا جوج ديال الزيوت باش كنقدروا نرطبوا وننعموا ونغديو الشعر ديالنا ونرجعوا ليه الحيوية ديالو. عندنا زيت ديال الافوكادو اللي معروف على زيت ديال l'avocat انه تيرطب لينا الشعر وتيغديه، وعندنا كذلك الزيت ديال اللوز الحلو. donc هاد جوج ديال المكونين معروف عليهم الترطيب والتغذيه، فاي وحده تقدر دابا تاخذ زيت اللي غادي يرطب ليها الشعر ديالها وحتى الجسم. هو مكتوب عليه هنايا hair and body oil، يعني تيصلح ليهم بجوج. اهم حاجة هو التغذية والترطيب اللي غادي تلقايه مع هاد جوج ديال الزيوت. بالنسبة للزيت ديال l'avocat كيف ما قلت راه معروف عليه التغذية والترطيب العميق للشعر والجسم ديالنا، واهم حاجة انه تيخلي لكم الشعر ديالكم اكثر صحة. بالنسبة لزيت اللوز حتى هو عنده بزاف ديال المنافع، فيه بزاف ديال البروتينات والفيتامينات اللي تيهنيوكم من التقصف ديال الشعر. فيه كذلك المغنيسيوم اللي تيخلي ها هي ال commande ديالي يا البنات، ها هما commande و جورداني. خديت تاسي وخديت بوسيس وخديت انفينيتا، هادو كاملين ب49 درهم الوحده، انفينيتا ب59. هانتوما البنات. شنو هادي؟ السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غنشارك معكم بعض العطور اللي عندي مفضلة عند اوريفلام. اول وحده هي بوسيس، كنحمق عليها، العشق ديالي هي بوسيس، هي هذه. من بعد كاينه عنبر، عنبر القهويه، كاين انيغما، هذه هي انيغما البنات، كاين Love Potion. هي هذه. وكاين Giordani Gold Essenza، هذه كتحمق هذه البنات، غزاله هذه، غير استافدوا منها، كاينه هاد الشهر في ال VIP، غتستافدوا منها ب 49 درهم. كاين عنبر، هاد عنبر هذه حتى هي غزاله، ريحتها كتحمق. كاينه عند اوريفلام ثلاثة الانواع ديال العنبر، كاينه القهويه وكاينه هذه وكاينه وحده زرقاء. وكاين ثاني هاد العطر هذا ديال سي، يلا دابا تنجربو دابا، ريحته تا هو كتحمق، يلا خديتو هاد الشهر. كاينه البنات زيت الشعر ديال اللوز، غزال كيحمق وتيرطب الشعر. كاينه البنات إلفي، هاد العطر ديال إلفي حتى هو ريحته غزاله كتحمق، ريحته صيفية وخفيفه، ريحته زوينة بزاف. كاين هاد الكريم ديال اليدين هذا حتى هو غزال البنات، ملي يكون استافدوا منه، هذا ديال Soft Care، غزال حتى هو. كاين هاد العطر ديال الرجال غزال حتى هو، Miss Giordani. انا كنشارك معكم بعض العطور اللي كاينه عندي. كاين هاد العطر هذا حتى هو ديال لوسيا، هذا حتى هو غزال، هذا حتى هو ريحته صيفية. كاين هاد البلسم هذا، هاد البلسم هذا صراحة زوين في وقت البرد، كيرطب الشفايف، صراحة زوين بزاف، المفعول ديالو غزال، بحال فازلين، حتى هو بحال فازلين كيرطب. مع دابا في وقت البرد كيكونوا الفم ديالنا كيكون كيتقشر. صراحة هاد المنتوج هذا اللي دارت اوريفلام كما كيقولوا صغيور ومطيور، صراحة كيعطي واحد المفعول زوين هذا البنات، ملي تلقاو في واحد البرومو غير استافدوا منه، راه زوين. خلاص هادو مزيل العرق ديال اكتيف اللي كاين هاد الشهر هذا. كاين هذه ما كايناش دابا، Miss Giordani حتى هي ريحتها غزاله. المهم البنات انا شاركت معكم بعض العطور اللي عندي مفضله.